حبايب، شلونكم؟ شخباركم حبايب؟ اليوم اصفي وياكم المسواق واسوي هذا علج المر، لان زين للمعدة وزين للقالون وزين للانتفاخ، وتاخذين من عنده هم الماي الصافي الفوق تسوينه خلطة للبشرة. انقعه ماي فاير من الليل للصبح، شربي لك نص استكانة على معدة فارغة، والنوب تغسلين وجهك بقطن. الوجه أول مرة تغسلينه نظيف، والنوب تحطين له هذا اللبان أو علج المر، والوجه يصير متفح، التفح يخبل. وهسه صفي المسواك، وتشوفون اليوم ما طبخت، خابرني الحبايب قالن راح نجيب العشاء ونجي نتعشى وياك، وما شاء الله انترس الصماط وسهمنا وسهمكم ألف عافية. ومثل ما عودتكم يوميا أقص لكم قصة، بس القصة أو السالفة بها معنى. يقول الأسد أنا تمرضت، بعد تدرون الأسد ملك الغابة، السبع تمرض وإجت للحيوانات كلها. إيش قال الأسد؟ قال كل الحيوانات إجت لي بس ما شفت الثعلب إجالي، الحيوانات كلها موجودة ما حد نطق. نطق من هو؟ نطق الذيب. قال له ما يتشرف يجي لك الثعلب، يغار من عندك لأن أنت ملك الغابة. وملاحظة مرات إذا توصل لك حكاية أنت تضوجين، ما تعرفين المصدر صدق أو كذب، أنت تضوجين. فمن هاي السالفة ومن هذا الفيديو راح تعرفون حتى اللي يوصلكم حكي مو عنده مصداقية 100%. يقول أنا جاي أمشي ولقيت الثعلب، قلت له الله يساعدك شو أنت ما جيتني، أنا تمرضت كلها اجت زارتني. قال له والله وصلني الخبر والله إن شاء الله يشافيك، بس أنا تأخرت، أكو خرزة برجل الذيب فهاي الدواء مالتك، فقلت لما ألقى لي ذيب وأكسر رجله وأجيب لك الخرزة. فاش تبين؟ تبين يعني الثعلب ما إله قصد خطية، صدق منتظر يشوف لذيب. هذا السبع يقول أنا بالصدفة شفت الذيب، قمت جرحت الذيب وكسرت رجلي، قلت للثعلب هك هاي طلع لي الخرزة. من طلع الخرزة الثعلب قام وطاها للسبع، قال له هاي دواك. فقال له شو خليتني أعرج وأنا جبت لك الكلام؟ قال له حتى بعد تتأدب وما تظل تحكي على هذا وتجيب طاري هذا. فحبايب من هذا الفيديو مو أي واحد تصدقين بيه، مو أي واحد تاخذين حكي، ومو أي واحد تحبين تتجسسين على الناس، لأن البيوت أسرار، وأكو ناس بس تحب تشعل النار ما داخل بكيسها شي. لا، ليش؟ لأن النار هم تريد لها وقود، والجنة هم تريد ناس تدخل بيها. فمن هذا اليوم أبطل كل شي ومالي غرض بأي واحد، وحتى لو أسمع بذان اليسرى كون اليمنى ما خليها تدري. ليش؟ شلي بهالأذية وشلي بهالدوخة، سواء الأسد أو بني آدم، هي كلها حكمة. هو الأسد يعتب، الأسد حيوان مثل ما الذئب حيوان والثعلب حيوان، بس هاي حكمة إلي وإلك، على مود مالي غرض بالأشخاص. دع الخلق للخالق، شو اللي غرض؟ أدخل نفسي بمعمعة وأدخل نفسي بمتاهة، وعفى الله عما سلف، لا أوصل حكي لهذا ولا أقل لهذا. وإن شاء الله الأمور كلها تصير زينة، والقلوب كلها تتصافى، والنية تصير حلوة، وكل إحنا إخوان، والدنيا ما تسوى. وتشوفون هاي الدنيا معيبرها يعبر، وهاي هسه إحنا مواكب الحسين والقرايات، والله تخشع شوية شوية، أتجه لرب العالمين، أتقرب لرب العالمين بالحسين. وفيديونا لهذا اليوم، ونشوفكم بخير ومع ألف سلامة. وشوفوا الحبايب ما خلنا شي ما جابنا إلي، والله يديم القعدة واللمة، ومع ألف سلامة.